يعني كلش لا تخلص بشرفك. يا هلا مرحبا اصدقائي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم بحلقة جديدة من تقييمات الاكل. صراحة أنا يمكن يعني شكلي راح اصير food blogger، لان الوضعية حلوه، يعني تجيب اكل وتاكل وتجرب وتعطي رايك للعالم، وانا مستمتع والناس مستمتعه والمطعم مستمتع. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. احتمال ما يستمتع هماتين، بس هي صح بها صرف، بس ما يخالف، يعني تستاهلون بالنهايه، يعني وما الصرف مقابل ال like والاشتراك؟ لا شيء. بفيديو اليوم راح اجرب مطاعم المشاهير اللي بالسعوديه. بصراحة ما راح اقدر اجربهم كلهم، لان اكو اماكن بعيدة علي، اكو اماكن ما يوصلون الفندق اللي انا بيه، يعني لان الفندق اللي انا بيه هماتين جدا بعيد عن ال center مال الرياض. فخلينا نشوف ايش قد نقدر نجرب من هاي المطاعم، وخلينا نبلش باول مطعم او اول وجبه، اللي هي وجبة مجرم جيمز. هسه انا طالبها وهي جايتني بالطريق، فخلينا نروح نجيبها ونرجع. رايح استلم اول order اللي هي وجبة مال مجرم جيمز. طبعا شوف ال outfit بالبيجامه والهودي والدنيا مشتعله. والله الفندق جميل، هذا مسبح. طبعا انا فاشل ما اعرف اسبح. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. هذا ال order صوره قبل لا يوقع. المشكلة ان الفطور بعد له ساعتين تقريبا، واني من هسه جايب الاكل، يعني قلت خاف يتاخر. يلا اصدقائي، هذه الوجبة يجي وياها glass بيبسي. طبعا الوجبة مو رخيصة للامانه، سعرها يعني تطلع بدون التخفيض سعرها تطلع 75 الى 76 ريال، يعني بالدولار يعني حاجة و20 دولار، حاجة و20 دولار يعني، بس ويا التخفيض والهوسه ولا يعني جزء 40 ريال تطلع. المهم المشكلة انه اني هسه يلا فتحتها. المشكلة انه اني بعد ساعة يلا خليني اشوفكم الوجبة قبل لا ناكل. كلينس، كاتشب. شوف صديقي، box مجرم جيمز، نفتحها ونشوف شكو بيها جوا. جميل، شنو هو؟ كل شيء ماكو وينها. شوف finger، اللفه، ما ادري شنو، يعني برجر لحم، دجاج، ما اعرف، اصابع مال ما ادري شنو، هذا اصبع، موزاريلا، potato، ما اعرف، صوص، هذا الصوص همتين اسمه صوص مجرم جيمز وبس، وصورته. خلينا نشوف، خلينا ننتظر ياذن ونجرب. شباب، حاليا ننتظر الاذان. نزلت للمطعم مال الفندق، جبت ثلاث تمرات وجبت لبن، وهذا المجرم مجرم جيمز صار هسه ما ادري شنو، بس يعني راح نراعي اذا يعني اكو مشاكل انه اللفة باردة او شيء، يعني فخلل من عندي مو من المطعم، لان الامانة هي من جدتي كانت جدتي بها حروره. صلاة المغرب حانت، اجعل اولى خطوات ليلك بين يدي الرحمن واختم نهارك بذكره. اذن يمنه، فخلي نفطر واروح اصلي واجي هذه الوجبة. بسم الله الرحمن الرحيم. تقييمي للتمرة 10 من 10. تقييمي للبن 110 من 10. يلا صلي وارجع. يا الله، بعد ما كملنا هسه نجي نفتح ال box اللي شوفنا لكم اياه. طبعا يعني انا ما افضل واحد يعني يفطر fast food، يعني اذا اكو اكل من اهلك لكن تعرف شيء زين، ولكن تعرف الغربة. ال finger يا اصدقائي لذيذ بس بيه شوية spicy، يعني انا ما احب ال spicy، بس هذا شوية يعني بيه لذ. اعتقد هذا الحروره مال فلفل اسود، يعني هاي الرش، هاي اعتقد هاي اصابع موزاريلا، وطيبة، ودا اتخيلها لو هي حارة، wow شلون كان صارت خرافية، متاكد انا مليون بالمية والله. هذا الصوص يعني يلا صوص مجرم جيمز، خلينا نجربه. بطعم مال شيبس، بس ما اعرف هذا طعم، يعني لطيف لطيف، هو مو يعني مو طيب، بس بطعم مال شيبس، احسه مقتبس شو اسمه من شيبس الصوص. اوه سندويشة غرقانة. هاي مرات يعني يعجبني اكل هذا الياص، شايفين يعني شايف تاكل لفة وتتليص انت بالصوص مالته، يعني اشتهي هيك لفات مرات. بسم الله الرحمن الرحيم. دقيقة يعني للأمانة، غير للأمانة والله العظيم وبدون كذب، وأنا رجال دا أفطر يعني صايم مو ذليت العالم، ك quality طعم والله لا تقل عن البراندات العالمية. يعني أكيد هاي تحسب لي برجرايز المطعم، واكيد لمجرم جيمز اللي هو مختار هذا المطعم ومسوي هذا التعاون collaboration. بس طعم لحم صوص صمون واحد رياض، اعتقد انهم المفروض يحطوا لي سيارة هديه هنا، بس ما حاطين. finger كمية ممتازة. يعني كلش لا تخلص بشرفك. للامانة انا جدا جدا مستمتع باللفه والله العظيم. اذا ما افتهمتني صديقي دا اقول لك للامانة انا جدا مستمتع باللفه. راضي عليك. صراحة اللفة انطيها تقييم يعني او. ال box كله بصورة عامة انطيه تقييم ممكن 9 من 10، واذا يعني هاي كطعم، واذا يعني اجيب موضوع السعر ونجي نقارن ونقول يعني نسبه وتناسب سعره هاي، فممكن تصير 7.5 من 10، لان انت دافع، قلت لك يعني اذا ما عندك فد قسيمه مال تخفيض او شيء. انا طلبت من تطبيق، اول مرة اطلب منه، فانطوني قسيمه مال تخفيض، فصارت علي ب 40 او هيك شيء. اذا انت تجي توصيها من تطبيق طبيعي فتصير عليك تقريبا ب 70 ريال، 70 ريال على وجبة برجر، يعني بصراحة هوايه، بس هاي يعني جدا طيبه. فيعني اذا ويا الفلوس ونسبه وتناسب هاي 7.5 من 10، انما كطعم لا، محترم. سوي like واشتراك وخلينا نروح للوجبه اللي وراها ونشوف شنو ممكن نجيب ومن يا مطعم ويا مشهور. وهسه شباب، طبعا هسه تدرون وقت سحور، يعني حاليا ساعة بيش؟ يمكن ساعة بال1:30 تقريبا، 1:30، ساعة ب2:30 تقريبا هيك شيء. فاني فطرت ورحت الى مكان ما، ومن هناك وصيت، طلبت بالتطبيق اكل حتى اجي واجربه وياكم، لان ما عندي سيارة ومنقطع هنا يعني للاسف بالسعوديه. طبعا الامانة يعني مخصصين لنا سيارات وهيك، يعني تجي تاخذنا، بس انا استحي اقول للرجال كل شوي تعال خذني وهاي. والحمد لله، الحمد لله، والله العظيم اول ما انحصرت هنا تليفون، الو بابا، حول الفلوس. سوبر كي، والله انقاذ هاي الشغلة مال انه انت تقدر اهلك يحولك فلوس وباللحظه وما ياخذ الموضوع من عندك 15 ثانيه، عالمية وفادتني الحمد لله بشكل كلش كبير. فهسه خلينا نبلش بالسحور، واول شيء راح نبلش، شنو هذا؟ من يعرف؟ اكتب لي جواب التعليقات. مبين بطاطا بندر، بندرت او بندر بطاطا مال بندرته. طبعا انا للامانة هماتين وصيته وكان يعني تاخرنا شوية لحد ما جينا، يعني هم بردت، بس احنا اهم شيء عندنا الطعم. okay، احنا بدنا نقدر انه هي بردت، تمام. يجي وياها هذا. طبعا طلبت curly، اشوفكم اياها، curly fries، تحمس، شكلها طيبه. ويجي وياها هذا الكاتشب، ويجي وياها كلينس ايضا، ويجي وياها چطل. فخلينا نبلش، اول شيء لازم نذوقها وحدها وبعدين نذوقها ويا الكاتشب. هذا باعتبار سحور ترى، بس الوجبة الجاية لا، متحمس نار. اكتب لي منو تتوقع بالتعليقات الوجبة الجاية مال يا مشهور سعودي. Wow، خاف جوعان، اشوفها طيبه. أماني بكرة الساعة 2 12. والله للأمانة طيبة، يعني بطاطا طيبة طيبة، مش أي كلام. طبعا المنيو مال بندر بطاطا ما بي فقط بطاطا، يعني finger وما ادري شنو ال curly وهاي، لا، بي برجر ايضا، بي اشياء، بس انا ما اكلت برجر. في البطاطا بطاطاية بصراحة يعني هاي وهي باردة طيبة، إذا حارة شلون؟ أنطيها تقييم كطعم غير، والله بدون مبالغة 9، 9.5 من 10، بس total ويا السعر راح تنصدمون. total ويا السعر إذا تطلبها من المطعم، من داخل المطعم 17 ريال، حلو؟ إذا التوصيل مثل حالتي بيش توقع؟ أنت خمن، يعني هي ب 17 ريال، ويا التوصيل، عندك توصيل وعندك ضريبة، عوف الضريبة، سعر التوصيل 25 ريال، يعني البطاطا سعرها 17، التوصيل ب 25، ضيف لها ضريبة ما ادري ايش قد، حجي لا اقول لك ولا تقول، هاي صارت ب 47 ريال علي. يعني 47 ريال يعني تعرف ايش قد؟ يعني انت بتتكلم يعني تقريبا ب 13 14 دولار هيك شيء، يعني من الاخر هاي بالعراقي ب 20000 هاي ال finger. بس الامانة اذا تاكلها بالمطعم تطلع عليك ارخص. خلينا نروح للوراء وهاي راح ارجع لها. ها، فتقييم total سعر وهاي 5، حاليا طعمها طيب، طيب 5، ولا هناك واحد ياكل finger ب 14 دولار. خلينا نروح الوجبة اللي وراها اللي هي كلش مهمه، هاي الوجبة بالنسبة لي اريد اجربها واشتهيتها من شفتها موجودة بالمنيو. يا الله، خليك معي، خليك معي. مطعم توغاراشي، توغا راشي، ما من هذا المطعم؟ مال ابو عمر، تحياتنا لابو عمر. هاي الوجبة سعرها 47 ونص ريال سعودي، يعني بقد، يعني تخيل وجبة كاملة، هسه تعرف مال ايش؟ قد ال finger. يا الله، خلينا نشوف. طبعا ال package جميل. Wow، دقيقة والله، هاي الوجبة، دقيقة هسه يجي وياها شطلين فقط، ما احتاج عندي. شوف يا حبيبي، هاي هيك تجي، افتحها مع بعض. وينها؟ وينها حبيبي؟ ها اي، شوف حبيبي، انا موصي، شو موصي؟ روبيان. شو موصي؟ انا موصي يا محفوظ البقى dynamite shrimp، dynamite shrimp. هاي المفروض وجبة يعني محترمه، لان متحمس اذوق الروبيان. طبعا يجي وياها صوص، يجي وياها ليمونه هماتين اذا تريد تعصر، او ربع شيف ليمونه، يعني شوي تحطوا نص شيف على الاقل. صوص طبعا هماتين، خلينا نذوق الصوص وحده بالله. ابو عمر ترى دير بالك يعني فنان، كن بي spicy، بي spicy بس خفيف يعني، طيب طيب، صوص طيب نوعا ولا خفيف، شوف مو خفيف. هاي الشرمبايه يعني روبيان. بسم الله الرحمن. نايم. شك بس spicy، انا ما احب ال spicy. لا ما ادري بي spicy، ما ادري، ما احب ال spicy. خرافي بس spicy. انا متاكد انه هذا بالنسبة لعشاق ال spicy يعني خرافي، بس انا رجال ما اكل. والله العظيم اي شيء spicy اني من اول لقمة اعوف، سواء طيب حار بنفس الوقت، احترق حلقي. يا رب بردا وسلاما يا رب. ليش ابو عمر؟ يعني هاي الوجبة اذا تجيب لي اياها يوميا بس بدون spicy راح اكلها وانا مستمتع، والله العظيم راح اعود نفسي على spicy. هو عندي سؤال للناس اللي تاكل spicy. سؤال للناس تاكل spicy، ليش تاكل spicy؟ يعني ليش يعني تعذب نفسك؟ بس ارتاح. هسه المشكلة هذا طيب، بس امنيتي اكمل والله العظيم. خل اخذ ابو سروال اي احد ياكل spicy جو من الشباب. خرافي بس spicy. طبعا هيك قدرنا نجمع بين ابو عمر وبندريتا ومجرم جيمز. حقيقة هاي البطاطا تبرد، دا احس نفسي دنيا والله. لغوصها كلها صديقي. هذا الفيديو شايف من يطلع لك الساعة 3 بال4 بالليل وانت جوعان، كون انا ما اشوف اصلا بالليل هذا جوع، حتى لو spicy، حتى لو اتذكر الطعم مال هذا ال spicy. خلاص بعد ما اكل، بعد ما اكل. هذا الصوص كلش طيب، والنوب فوق كل هذا ال spicy حاط لك ليمون، عود اذا تريد اعصر فوقها ليمون، مثل ما قلت وارجع واقول واكد، هاي الاكلة بالنسبة لعشاق ال spicy خرافي، انطيها تقييم من 10 ايش قد؟ شوف ما راح اقول لك لان spicy تقييمها اقل، لا راح اعطيك طعم، يعني بعيدا عن ال spicy، هي لو ما spicy بالنسبة لي كانت فد شيء خرافي، كان كملتها واني الممنون ومتونس جدا، فراح اعطيها تقييم 9.8 ونص، يعني مو قليل، اعلى شيء هاي، ومن كل النواحي على شرط يعني سعر وطعم، لان هاي سعرها ويا التوصيل صار 47، بالمناسبة اكو discount كان بالموضوع، يعني جزئية 60 هيك شيء، ولكن بالمجمل هو هذا التقييم. بالنسبة للثلاث بوكسات اللي وصلناها يعني اليوم، اعتقد افضل شيء كان هو box مجرم جيمز، يعني من ناحية الطعم جتني لفه برجر خرافية وفطرت بيها وبقيت شبعان لاحد ساعة واحدة تقريبا، 1:30 الحمد لله. يجي وياها finger، يجي وياها اصبع مال موزاريلا، يجي وياها صوص وكلينس ايضا، وهاي الاشياء وكلينس مرطب. ف اتمنى تكونوا استمتعتوا، شكرا جزيلا، لا تنسى ال like، لا تنسى الاشتراك بالقناة، ولا تنسى تقول لي اذا اكو شيء عاجبك اسويه بالسعودية، هم اكتب لنا بالتعليقات، خلينا نسويه سوا. و I love you so much، واعذروني على ال setup هذا، بس يعني مجبر اخاك لا بطر، المهم ما انقطع عنكم. bye bye.